تبقال الجبل الشامخ اللي كيشوف في السماء وما كيركعش للعواصف. تما قصدنا وحنا لافين سلاهيم الصوف على كتافنا والبرد كيزير على السنان بحال الماشيه. الطريق ما كانتش سهله والشر ديال القيد تفاحه لحقنا حتى لاعلى قمه في بلادنا. ناطت علينا عاصفه ثلجيه بغات تعمي لينا الشوف وتجمد الدم في العروق. ووسط داك البيوضيه الماكره خرجوا لينا خدام الضباب وحوش من تلج وقطران باغيين يدفنوا سرنا تحت هذا الكفن الابيض. ولكن لالا فريزيتا الحره بنت الاحرار جبدت كميتها المذهبه وبقات كتقاتل وسط الثلج بحال السبع. كل ضربه منها كانت كتذوب غدرهم وتفرقع زجاجهم. والحاج مانغا بركه حكمه الجدود وقف وقفه الجبل، نطق بالحق ونبتت جذور الارض من تحت الجليد باش تكتف انفاسهم. زيرت على يديها وجرينا حتى حنات علينا الارض ولقينا مغاره مخبيه ورا شلال متجمد. تما في قلب الظلمه كيبان لينا الزهر الفضي نابت بوحدو في الصخر كيشع بنور صافي بيض، نور كيطرد الخوف وكيبري بحال النيه الصافيه د ولاد البلاد. ملي هزيتو بين يدي حسيت بدفى غريب رجع لقلبي وعرفت باللي هاد النور هو السلاح اللي غيدوب سحر القايد ويمسح لي دام الكحل من السواقي. شدينا طريق الهبوط والزهر في جيبنا كينور طريقنا. وجهتنا دابا نيشان الجامع الفنا في مراكش، تما فين مجموعين الناس وتما فين غنحطوا ليلة الحصاد. يا قايد تفاحة وجد راسك حيت بردتو بقى نازل يطفي عافيتك، والحق اللي غبرتيه غيخرج وسط الحلقة وقدام كاع الخلايق. انتي ولا انت إلا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لآخر الفيديو.